يقص لي قصته، يقول أبو فيصل أنا انطرحت بالمخدرات وأنا مالي شغل. شو شغل؟ قال والله أنا أقول لك، يقول حنا كنا ندرس بالجامعة أنا وواحد، يقول وفرقت له الدنيا وأنا توظفت وهو مدري وين راح توظف، ولكن بعد 27 أو 8 يقول ولا الرجال يقابلني الله حي سلم الله. يقول والله، يقول حنا أيام الجامعة أخويا ساكنين سوا مع بعضنا، والله ولا شفت على الرجال يعني أي تغيير. المهم يقول أخذ جواله انتقابل ويقول باخذت له كم يوم، والله دق علي قال يا ولد ايش رايك فاضي؟ قلت له وش عندك؟ قال والله بنمرك ونروح تفضل روح لنا كافي ونتذكر ايام خوالي وكذا. قال له تم انت يا خويه هذا يا اخواني، انا قد سولفت له سالفه من اول انه عنده جيوب أنفية، عنده شخير عالي ورب الكعبة، يعني عشان تنام بالغرفة اللي هو فيها لازم تاخذ لك هذا كاتم الصوت حق الرماية عشان تقدر تنام، ولا ما تقدر أبدا. يعني حاول وراح الدكاترة، حاول ما قدر. فيعتبر عيب خلقي من ربك لا إله إلا الله. المراد وهو يسولف علي السالفة قال ركبت أنا والرجال، يقول مرني ورحت بسيارة الرجال هوية، يقول ما أدري قبل الكوفي قال نبي نمر المستشفى بقابل الرجال الحين بس أعطيه غرض وإحنا ماشيين. يقول يوم جينا المستشفى وقفنا عند المستشفى، يقول دقيقة ولا السيارات مطوقتنا من كل الاتجاهات، ولا يا ولد الناس ملثمة، هاي لابسين هذول الزلام يا ولد هذول يشوفهم بالتلفزيون ما عمري شفتهم على الطبيعة. يقول هذول أول ما جو ناس فتحوا باب السواق وناس فتحوا باب اللي من عندي، انزل ما تنزل على بطنك على الأرض فتيك ورا. يقول أنا أبي بس أعرف وش اللي صاير، بس عاد أقول لهم أنتم كاميرا خفية. يقول يا الرجال صاملين يا ولد، شفت ايش كلبشوا فتشوا هذاك وفتشوا السيارة وشوي ما دريت بنفسي. يقول أنا بالجيب بكلبشتي، يقول بلحظة استرجعت شريط ذاكرتي، يا ولد وش اللي صار؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول وطالع وخويه معي بالجيب، هو ساكت وأنا ساكت، أنا ما أدري وش السالفة وهو داري، هو طلع راعي بلاوي وبياع ومتابعينه مخدرات، وأنا يقول يا غافل لك الله ما جت ساعة القبض حقته إلا يوم أنا معه. قلت أيوة. قال المهم يقول أبو فيصل ويودونا التوقيف 3 أيام ما حد يدري وين شمسي وأرضي، والله ما حد يدري وين أنا. 3 أيام. قلت 3 أيام وين؟ قال بالتوقيف عنده مخدرات. وقلت له التوقيف وش وضعه؟ قال والله التوقيف يعني 8 ب6 كذا يوصف هو. هنا ضحك يا عيال، يعني هو يسولف من قلب وانا دخلت له عرض بالموضوع هذا لاني انا عارف وش خوي، عارف موضوعه. قلت التوقيف كان في احد ولا الحالة؟ قال لا في 13 واحد. قلت السؤال اللي يطرح نفسه، قال وش؟ قلت 13 هذولا قدروا ينامون وانت نايم؟ في ناس معنا بالجلسة مو ذبحهم الضحك. قالوا ابو فيصل انت تركت كل شيء ومسكت الموضوع. قلت ما هذا الموضوع الرئيسي، أنا بعرف 13 أنا أفكر بال13 المساكين اللي بالتوقيف وشلون ناموا. قال ورب الكعبة ولا واحد نام، يقول ما دامي نايم ولا واحد ينام، يقول بس أقعد كلهم ينامون. طيب وشلون الرجل؟ قال الرجل بعدين يوم حققوا معه واعترف بالقضية وكاملة، وقال هذا الرجال ما له شغل. وانا خويه عارفه هذا، شفت لو تشوف وجهه وتقول مستحيل يسوي السالفه، ما له علاقه بالامور كلها، ولكن قراده هذا اللي اسمه مقرود. وبعدين قال واكلم اهلي بعد ثاني يوم ويعلمهم
بعد ما دوروا وما خلوا مكان يقول. ويوم طلعت من السجن وحصل أبوي يقول وأخوي وأروح أركض وأبكي بحضر أبوي. شو يقول أبوي درين إنه مو أنت يا ابن حلال ولا أبو رزيرة وأبكي يقول. الله العظيم الله يذكره بالخير. مو متابع لي ترى الأمانة، ولكن والله هذا القصة حبيت أشارككم إياها، وتحياتي لكم والسلام عليكم.